متابعة لأنشطتها الصيفية والتربوية، نظمت جمعية الإصلاح الاجتماعي يوما مفتوحا للشباب من مختلف الفئات العمرية في الأكوا بارك، حيث تضمن العديد من الأنشطة الترفيهية والتربوية والثقافية. ومن جهته أكد المسؤول عن القطاع التربوي في الجمعية يوسف السند أن الهدف من هذه الأنشطة يتمثل بإيصال رسالة للشباب الكويتي حول فهم تكاملية التربية من حيث قيمها وأخلاقياتها السامية. هذا اليوم هو امتداد تربوي لتكاملية التربية. عندنا التربية الإيمانية، المساجد والتربية البدنية، الدورات الرياضية والملاعب، والتربية الترفيهية من باب قوله تعالى كما قال على يوسف عليه السلام يرتع ويلعب. فاليوم احنا كان بودنا ان عيالنا يستانسون، متنفس لهم صراحة، ونشكر إدارة أكوا بارك على هذا التعاون وعلى هذا التنسيق. الهدف منه ان الشاب عندنا بجمعية الإصلاح الاجتماعي في القطاع التربوي توصل له معلومة ان التربية عملية متكاملة، تكاملية، قيم، أخلاق، إيمانيات، روحانيات، مسجد، ترفيه، ضحك، وناسة، حتى يفهم أن الإسلام مو بس مسجد، الإسلام مسجد وحياة وبر الوالدين، حب الوطن، السلام مع الناس، التعايش السلمي مع الآخرين، قبول الآخر، اللعب، المرح. الهدف أن أقول لك النقطة الأولى امتداد تربوي لبرامج تربوية صيفية كان ختامها هذا قبيل المدارس حتى يستعدون للمدارس، والشيء الآخر هو أنه يفهم العملية التربوية التكاملية في الإسلام. تقوم جمعية الإصلاح بالعديد من الأنشطة الجماعية، تضم جمعية الإصلاح في محافظات الست، من لجان صاحب صالح، من لجان النش. مثلا تشوفون اليوم بالأكوا بارك حجز بالكامل، كان بالبداية يوم مفتوح، والآن حاليا بالمسرح الألعاب الترفيهية حق لجان النش الإسلامي. الهدف توفير بيئة صالحة بظل يعني بالمجتمع الحالي، نوفر لهم بيئة صالحة يقدرون يعني يتمكنون من تعلم التعاليم الإسلامية. هذه الفعالية المرة الثانية تصير بهذه السنة. المرة الأولى حجزنا المسيل المائية، قرية المسيل المائية حجزناها بالكامل جمعية الإصلاح. ترفيهية، تكون جمعية الإصلاح بكافة قطاعاتها، القطاع التربوي سواء النشء ولا الصحب الصالحة، وقطاعاتها الباقية من العمل الاجتماعي والقطاع العمل الشبابي.